بعد ما شلنا المسامير نيجي للجزء ده سحب سحب. اول حاجه هفك ده المودم بتاع الواي فاي. نيجي للهارد ديسك، هبص لو في اي مسامير في الاجزاء دي. فيها طبعا مسمارين اهم. الاتجاه ده الرمات زي ما انتم شايفين. الاجزاء دي بشدها لبره. ده القفل بتاع الفلاتة. انا ممكن ارفع القفل ده لفوق، مجرد ما اترفع لفوق الفلاتة اتفكت. همشي ايدي في الجزء ده بحيث ان هو يتفك معايا. لو مفيش ضوافر ممكن نستعين ببك الجيتار. ده بك بتاع جيتار، هدخله في الاجزاء دي وامشيه. ادي الجزء ده شد لبره من ناحيتين. لازم اكون حريص جدا عشان خاطر معورش البوردة. فكينا جزء من الحتة دي. نبدأ نفتح الجهاز نفسه. نرفع الجزء ده بكل حذر عشان خاطر ما نقطعش او نبوظ اي حاجة عند البوردة. ده ادي الفلاتات اللي احنا فكيناها. الفلاتة دي بتاعة التاتش باد، ودي الفلاتة بتاعة الكيبورد. اول حاجة برضو لازم نفك الفلاتات. انا شايف في فلاتة هنا اهي، القفل بتاعها بترفع لفوق. ادخل المفك بس الحذر وارفع الفلات لفوق. الجهاز عشان اول مرة يتفك تبقى الفلاتات طبعا قوية شوية. نفك الفلاتة دي، نفلت الشاشة، نرفع بلات الشاشة من مكانها. الكابل ده مكانه، شدته بقوة شوية. ما انصحش اي حد انه يفكه بقوة لو كان الكابل ماسك يعني. انا حاولت افك الوصلة المروحة دي معرفتش. معجون التبريد هنجيب معجون التبريد وشبه الحقنة دي يعني. في انواع كتير جدا، في بيبقى في اكياس، في بيبقى زي كده، في بيبقى زي نظام لزقة، في انواع كتيرة. بس انا الصراحة بفضل استخدم النوع ده.
بتاعتها الخاصة بالجزء اللي فيه الليدات. حاسس ان هي مش راكبة بشكل صحيح، حاسس ان هي في زاوية ميل. ده بقى ايه، بقفل كويس على الكليبسات بتاعته.